السلام عليكم متابعيني، متابعين صفحة مطبخ أم أمجد، مرحبا بكم. عندي دوك أسبوع من اللي بديت، ولا أسبوعين من اللي خدمنا تريدة الموس، وجاوني بزاف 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 طلبيات عليها، وحتى في الرسائل قالوا لي يا ام امجد اللي بعاد، اللي في مغنيه، اللي في النعامه، اللي في سعيدة، اللي في البيض، في وهران، تلمسان، بعثوا لي بزاف في الصفحة وقالوا لي يا ام امجد امانه ربي يحفظك اعطينا الوصفة. صدقوني انا هنا واش نقول لكم، راح تكون صدقه جارية، صدقه جارية حتى بعد الرحيل راح تكون صدقه جارية وتدعوا لي بالخير، فهمتوني؟ يعني وصفة تريدة الموس هذه وحدة ما دارتها، كي نقول لكم في sans gluten ولا في الجلوتين، في ال sans gluten ولا في الجلوتين، نأكد عليها، وحدة ما دارتها تريدة الموس بالطريقة هذه، ابتكار واختراع لأم أمجد. هذه وصفتي الخاصة، واش نحكي لكم مش راح تندموا عليها خلاص، وبكل راح تاكلوا تريدة الموس كامل في الولايات كل. بصح امانه امانه ليكم، كي ديروا تريدة الموس تبعتوا لي في الخاص، اللي جربها يبعث لي باش نحطها في الصفحة وتحطوها في مجموعة السيلياك وفي صفحتي وتقولوا هذه تريدة الموس تاع ام امجد، فهمتوا؟ امانه تقعد هذه لا حبتها تكون صدقه جارية، وما نحب حتى واحد ينسبها ليه كما سبق ودرت بزاف وصفات وتنسبوا الاشخاص نسبوهم ليهم باللي هذه وصفتي وانا راني نعرف وصفتي، mais معليش انا l'essentiel cœliaque ياكل، وربي كما قلتي يوفق الجميع اللي يحب يمتهنها تجارة، الله يسهل، ربي يوفق الجميع. انايا راني هنا في خدمة الجميع، راني في خدمة الجميع، ولكن هذه الوصفة صدقوني والله أحسن مليون مرة من العادية، خفيفة وناجحة 100%، ناجحة 100%. خممت بزاف، خممت بزاف، قلت والله العظيم نعيا دايرتها لهم وصفة على المباشر على ال live، حتى السيلياكي ما يكون محروم من حتى حاجة، وحتى يدعيوا لي بالخير، على بالي مش راح تنساو الخير، تدعيوا لي بالخير. نحتاج دعوات في ظهر الغيب فقط، ما نحتاج والو، نحتاج دعوات في ظهر الغيب فقط، فهمتوني؟ شوفوا الله يبارك لهنا راهي خضرة، هنا راني قاعدة نقص فيها، شوفوا الله يبارك راني نقص فيها هنايا خضرة، لهنا راهي يابسة، شوفوا الله تحبوا تيبسوها تيبسوها، هنا راني قاعدة نقص فيها هنا، ها هنا كي تحبوا تيبسوها تيبسوها، شوفوا هنا يبسوها، هنا انشروها مليح، كي تقصوها انشروها مليح هكذا، انشروها خليوها تيبس مليح، لازم تفرقوها على بعضها، ما تحطوهاش على بعضها خاطر ما تصوف لكم، حطوها فرقدوها هكا على بعضها مليح مليح مليح، وانشروها ويبسوها كيما هكا وخبيوها، راهي مثل العادي واحسن مليار مرة على العادي. كي نقول لكم احسن مليار مرة مانيش قاعدة نبالغ. هذه الوصفة راح تحفظ في الفيسبوك live، وراح نحط لكم الوصفة مكتوبة على حسابي في التيك توك، راني مدايره تيك توك ومدايره نحط فيه اللايفات تاعي اللي في الفيسبوك، حطيتهم كامل في التيك توك. الفيسبوك يجي الوقت ويتنحى ال live، ولكن في التيك توك يبقى ديما ال live محفوظ، لهذه راح تلقاوها في التيك توك. شوفوا معايا راهي، شوفوا هذه يابسة، هذه يابسة، شفتوا هذه هي اليابسة، الوصفة هذه تريده يابسة. هنا خضرة راني نقص فيها، شوفوا الله يبارك. الغدوه راح تكون ان شاء الله كطبق رئيسي غدوه في قائمة اليومية في المحل، فهمتوا؟ كتر خير ربي يعيشك ان شاء الله، ربي نمشي نقول كتر خير ام امجد الزينة، ربي يحفظك يا العزيزة، ربي يحفظك، ربي يقدك، شكرا مالك، ربي يستركم، شكرا شكرا، ربي يحفظكم. المهم والله حبيتها تكون صدقه جارية عليا ان شاء الله لطول العمر ان شاء الله يا ربي. راني فرقت انا هنايا، راني خلطت مع تحمست تحمست بزاف، راني خلطت هنايا مع القصار. احكمي لي تشوفي يا حبيبتي يا ماني، احكمي لي تشوفي ونعت لهم. ها هنايا شوفوا معايا هنا قبل ما نروحوا للسر تاع التريده الحقيقي اللي تجيكم تريده الموس. شوفوا معايا ها هنايا راني قاعدة نقص فيها، الله يبارك. شوفوا كيما راهي، ها شايحه، ها normal، ها كيما تشوفوا فيها كل حبه وحدها، ما تلصق ما تروح ما تجي. شوفوا معايا لهنا، ها هي هنا انا قاعدة نقصو، اهي انا نقصو، اهي انا نقصو. شوفوا معايا انا نقص فيها. درك نعت لكم وش هي كيفاه. اهي شوفوا، اهي هكذا، اهي شوفوا معايا كيما راكم تشوفوا. شوفوا معايا هكا، هاني نقصوا فيها هكا، انا نقصوا فيها. شوفوا الله يبارك، شفتوا الله يبارك. ها حتى كي تقصيها ما تلصقش، ماشي كيما تعود التريده العادية. هذيك التريده العادية تحم، نقول لهم تحم حنا تاع الجلوتين، كي تلصقيها تلصق. حنا تاعنا شوفي تلصقيها وتقعد كيما راهي. ها يعني اي شخص مبتدئ، مش لازم يكون محترف ومش لازم يكون شاطر بزاف. شوفوا عادي جدا، اي شخص عادي جدا راح تصلح له تريده الموس وراح تقعد مفرقده خلاص بلا ما نستعملوا نشا. ها شوفوا معايا نشا، دوك نقول لكم وين تستعملوا نشا. دوك نقول لكم حاجة خفيفة خلاص، خاطر ما كنت تبقاو تستعملوا نشا بزاف بزاف بزاف، راكم كنت تستعملوا نشا بزاف بزاف راكم تركز لكم تعودوا تفوروا فيها. احنا هنا عندنا ها هي تريده الموس. السر اللي خلاني نبتكر تريده الموس كما قلت لكم، السر وين هو؟ ها هو السر، حاسبوا، ها هو السر يا خوتي. شوفوا هنايا، اول حاجة انا كانت سهيلة تقول لي يا ام امجد تريده الموس، تريده الموس راح نموت عليها. جربناها ان درنا العجينة تاعنا، جربناها درنا العجينة تاعنا، جربناها درنا العجينة وكمان جات معجنه. يكذب اللي يقول لك تجيك مليحة، كي تبلي العجينة وتطرحيها خضراء وتنشفيها وديريها في ال machine وتبقى شوفوا حتى من بعد كي تفوروها تبقى لكم تتعجن، يكذب عليك تتعجن. باه تجيكم تريدة الموس كما هكا ديروها بالديول، طيبوا الديول تاعكم. شوفوا طيب راهم بالديول، شتو راهي بالديول. طيبوا الديول تاعكم normal كما وصفة الديول راني حطيتها لكم، وصفة الديول راني حاطتها كما راكم. معليش يا احلام ما لحقتيش، بصح ال live راح يتحفظ، راح يتحفظ. يعني هذا وين بديت ال live راح يتحفظ، وبربي ان شاء الله نزيد نحطه في التيك توك، في على حسابي في التيك توك راح يبقى دائما، يعني مش راح يتنحى، راح يتحفظ كفيديو في حسابي في التيك توك، راح يتحفظ كفيديو. كما قلت لكم نديروا الديول، نديروا الديول. الديول كيفاش نديروا الديول؟ واش نروحوا نديروا الديول؟ نحطوا 3 كيسان فرينه مع بيضة مع كاس وربع تاع الماء، ملعقة زيت، ونخلطوا مليح بال bras، نخلطوا مليح الميكسيو مليح حنا الخليط نتاعنا مليح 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 حتى يولي كيما البوماده، يولي خليط كريمي، خليط ناعم جدا. نحكموا ال pinceau silicone في المقله crêpière، مقلة ما تلصقش. نروحوا واش نديروا؟ نحطوا هذيك، ندفيو شوية المقله كيما راكم تشوفوا. ارواحوا دوك نعت لكم كيفاه نديرو. نروحوا هاهي دوك نروحوا مع بعضانا، نمشيو هكذا مع بعضانا كيما راكم تشوفوا. هاهي عندنا هنا crêpière، هاك تشوفوا، هاتي اللي تشوفي هذاك الواحد. هيا سهيلة، هيا هكاك كيما راكم تشوفوا. هاهي نطيبوها، لازم تنشف مليح كيما راكم تشوفوا. ها دوك جيت كان جايتك يا ام ريت وقالت لي، قلت لي كيف نطيبوها، نديروا لها نفوروها. راني جايتكم بالخطوات، تبعوا فقط الخطوات، تبعوا الخطوات مليح مليح برك. واش قاعدة نهضر كما قلت لكم، باذن الله تنجحكم تريد تتلموا، صدقوني راح تجيكم روعه روعه روعه، ما تفرقش عن العادي ابدا، بل احسن من العادي، خفيفة هشيشه ريشه. راني متحمسة نجرب، جربيها جربيها يا حبيبي. بصح كما قلت لكم كي تجربوها امانه نديروا ترند تاع تريده الموس ونديروا مسابقة تاع تريده الموس، لازم كامل تجربوها وتنجح لكم، وبعثوا لي نحطوها في صفحتي، فهمتوني؟ نحط لكم في صفحتي، واللي تجيبها تريده الموس صح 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 رايح ندير لها مفاجاة في الصفحة باذن الله. المهم خيي ديروها مليح، جربوها مليح وقولوا لي هكا. شفتوا زي ما هانا هاكو تشوفوا. هكا. هاي ام امجد، ام محمد، ام امجد في العالميه، شكرا حبيبتي، ان شاء الله ديما في العالمية يا اختي العزيزه، شكرا، ربي بكم انتوما، بكم انتوما. هيا دوكا نديروها، دوك تشوفوا هاي طيب طيب. راكو تشوفوا، شوفوا طيبيها مليح، نشفوها مليحة، ما تخليوهاش خضراء، لازم تنشف مليح، لازم تنشف مليح، لازم تنشف مليح. الفرينة، نوع الفرينة هي انا كما انا استعملت فرينه متعددة الاستعمالات، استعملي في اي فرينه، مهم ما تستعمليش الفرينة الصفراء، فرينه الذرة الصفراء ما تستعمليهاش. انا استعملت فرينه ريجينات متعددة الاستعمالات 3 كيلو. هاي شوف كيف تجيك هايلة كما راكم تشوفوا. ها هي جيبيها هنا، سخني التليفون، جيبيها هنا سهيلة، طيبيها مليح، سهيلة قاعدة طيب فيها مليح، نطيبوها مليح كما راكم شفتوا. ارواحي شيحيها مليح، سهيلة راهي تشيح فيها مليح، ارواحي، فهمتوني كما راكم تشوفوا لازم تشيحوها مليح مليح مليح. ها هاي شيحه خلاص، شوفوا شيحه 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 مليح مليح، شيحتيها مليح، هاي شيحيها مليح مليح. ها كما قلت لكم، هاي شيحتها سهيلة مليح مليح، راهي شيحه الله يبارك، ها ما يساعدها ما والو، شيحه شيحه مليح، طايبه طايبه، ماشي كيما تعود الديول شوية يكونوا شوية طريين باه نقدروا نكبروهم ونحطوا فيهم الحشو. هذه تريده لازم الطيب مليح وتشيح مليح، فهمتوني، لازم الطيب مليح وتشيح مليح. واش نديروا لهنا؟ نروحوا واش نديروا؟ نحطوهم فوق بعضاهم. لكن لقيتيها شوية ساده شوية باك نديروا هاك هاك، نرشوا شوية باك تاع النشا، ما تكثريش باه ما تلصقلكش، ها ما تلصقش لانه طيبناها مليح، ما تلصقش لانه طيبناها مليح مليح كما تشوفوا هكذا. ها شوية برك، ما كثرنا لهاش خلاص النشا. كما قلت لكم الفيديو راح يتحفظ، ال live راح يتحفظ كفيديو على حسابي في التيك توك. لهنا راهو ال live يجي وقت هكا الاعدادات نتاع الفيسبوك شهرين هكا كيقعد ال live ويتحذف هكا مدايرينو، ولكن في حساب التيك توك راح يقعد ديما ان شاء الله. كما تشوفوا هكذا هكذا كما راكم تشوفوا هكا نديروا شوية برك النشا، ما تكثروش juste باه ما تلصقش معنا، déjà راهي طايبه مليحة ما تلصقش، راهي طايبه مليح ما تلصقش خلاص كما راكم تشوفوا هكا، كما راكم تشوفوا هكا. ها هي شفتوا كيف قعدت لهنا دير تاع طايبه مليحة. ها هو هاكم تشوفوا كما هكا. لازم تشوفوا موس ماضي مليح تاني باش يساعدكم، كي تشوفوا موس حافي راه مش يساعدكم في القصان. قصوا حتى الحراف عادي جدا، قصوا حتى الحراف كما راكم تشوفوا. ها هكا نزيدو ندوروها هكا باش ما تغلبناش كاملة. ها هي هكا لازم نخليو حتى حبه مش مقصوصة، نقصوها كاملة كما راكم تشوفوا. كما راكم تشوفوا هكا نزيدو نكملوا هادو، نزيدو نكملوا هادي كما راكم تشوفوا. هاي نزيدو نكملوا هكا، هاي دقيقة نكملوا هكا، سامحني دقيقة نكملوا هكا دقيقة برك. هاي او معاك دقيقة، سامحوني في ال live. هاي هكا كما قلت لكم. ها هو ها هي شوفوا في مهجات، شوفوا ها ها حكوا normal. ها ها باش تحلكم مليح مليح، ما تروح ما تيجي، تقعد كل حبه وحدها. ها والكاريه ما تتعوج ما تتقطع ما تتشق ما والو كما قلت لكم. هاكو تشوفوا زي ما هذه هي تريده الموس تاعنا. ها راهي كيما راهي، راكم تشوفوا فيها، راكم تشوفوا فيها كيما راهي. ها حلوها غير تتحل لنا مليح، ما تقعدش لاصقه في بعضها وما تلصق ما والو. علاه؟ لانه المحايد تاعنا طايبين، فهمتوني؟ ها شوفوا الله يبارك طايبين، ها طايبين ملاح، ما تلصق ما والو، كتقصوها ما تلصق ما والو كما راكم تشوفوا. ها فهمتوني؟ ان شاء الله تكون واضحة الوصفة، وان شاء الله تجربوها كامل وتدعيوا لي بالخير، وتبعتوا لي في الصفحة، ولا تبعتوا لي ولا تحطوا في مجموعات السيلياك ولا في صفحة تجربوها وتقولوا لي اللي نجحت له، فهمتوني؟ ناجحة 100%. وين نروحوا دركا؟ نروحوا نحكيو شوية على التفوار. هي من الاحسن اللي حابة تاكلها جديده، كيما انا السمانه اللي فاتت درتها جديدة هكا طول، قصيتها وفورتها. شوفوا كي تفور هكا واش ديروا لها. نروحوا نكملوا نشرح لكم الساعة ومن بعد نكمل نقص. شوفوا معايا، هي كيما راهي هكا واش ديروا لها؟ كيما راهي هكا، ها هي كيما راهي هكا، تحكموا هكا، ما تصيروها ما والو، ما فيها لا تفتات، ما فيها لا نشا لا والو، راهي شايحه على الكيف. شوف ها بدليل، هاي ما كاين لا تفتات، ما كاين لا نشا لا والو، هاي مقصوصة كيما راكم تشوفوا. واش نديروا؟ نحطوا الزيت هكا، لازم الزيت. وحده خطايفات في التعليق تقول لي كثرتي الزيت ومزيته، اكيد لازم الزيت، لازمها الزيت باه تبقى محافظة على كل حبه وحدها، فهمتوني؟ يعني رجاء اللي تحالي اللي ما انت ما كليتيهاش ما تهضريش. كيما راكم تشوفوا كيما هكا نحطوا لها الزيت وهك ونحكوا مليح، نحطوا الزيت ونحكوا هكا مليح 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 هكا، ونحطوها تفور، نحطوها تفور في الكسكاس. كي تفور في الكسكاس، تفور مليح في الكسكاس، نفرغوها في القصعه. ومن بعد تكونش نديروا لها، ما ديري لها والو. واش تحطي؟ تحكمي شوية هذاك المرقه من الفوق، من الفوق هذاك خيف كي نطيبوا المرقه حنا يجي هذاك ليدام اللي يجي من فوق المرقه، تحكمي شوية وزيدي تحط تفرغيها في هكا ثانية. هذيك تعود جديدة parce que علاه؟ هاي خضرة، هاي خضرة ماهيش يابسة. هذيك كي تعود جديدة حطوا هكذاك، ومن بعد تزيدي فركي هكذا، زيدي فركي شوية هكذا، ومن بعد واش ديري؟ ومن بعد واش ديري؟ من بعد واش ديري؟ تحطي هكاك كما قلت لكم، تزيدوا تحطوا تفوروها، زيدوا تحطوا تفوروها مليح. ومن بعد واش ديروا؟ تحكموا المرقه تاعكم كي تفور مليح، تفرغيها تبرد شوية، تحطي لها شوية زبدة هاكو تشوفوا، حطي لها شوية زبدة وخليها تبرد. ومن بعد تحطي جيبي شوية مريقه في كاسرونه، في اللي القصعه اللي راح تجمري فيها، حطيها وحطي شوية مرقه، ما تكثريش المرقه راهي طايبه مليح. حطي شوية تاع المرقه، حطي طرف تاع الزبدة وخليه كما قلتي، وجمري شوية برك juste ما هذاك المرقه تدخل فيها، وخليها خليها في الزبدة والمرقه تاعها، وسقي اختي وكولي، هاي مسقيه خاصة وكولي. شوفوا هذه كي تعود خضراء، كي تعود خضراء التفويره تاعها راهي سهلة، فهمتوني؟ غير بالزبده والزيت هكا. كي تعود يابسة، كي تعود يابسة، كي تعود يابسة هنا تولي حكاية خلاف، تولي خدمة. واش نديرو؟ يابسة كي تيبسيها كيما قلت لكم عمروها بالزيت، حطوها في تفور مليح، التفويره الاولى بالزيت، ومن بعد ديك التفويره الثانية كي تفور تخلص فرغوها، حطيها غير بالمرقه سخونة، ما تحطيش الماء البارد، ما ترشيهاش بالماء البارد، ترشيها بالماء البارد راهي تلكز لك، ترشيها بالماء البارد راهي تتخلع، هي سخونة تتخلع، ترشوهاش بالماء البارد، رشوها بالمريقه شوية سخونة وفوكاك وخليها هكاك، فركيها بين يديك هكا وخليها تنشف شوية. ومن بعد كي تبرد زيدي عاودي حطيها في الكسكاس، زيد تفور مليح. كي تفور مليح زيدي فرغيها في القصعه، حطي طرف زبدة وفرزي فركيها مليح، وحطي شوية تاع مرقه. هذه التفويره الثانية، قلنا التفويره الاولى بالزيت، التفويره الثانية بالمرقه، التفويره الثالثة ثانية بالمرقه. ومن بعد تزيدي خليها، المهم لازمها تفور مليح، تفور مليح. ومن بعد تجمريها بشوية مرقه، فهمتوني؟ ما تكثروش في التجمار، ما تكثرولهاش التجمار مليح. وكي تلقاوها طرية بزاف سقيوها برك وخليوها، ما تجمروهاش، ما تخليوهاش تجمر، سقيوها بالمرقه وخليوها. متفاهمين؟ مفهومه الوصفة ولا ماهيش مفهومه؟ عاودينا الوصفه. الوصفة راهي محفوظة في ال live، راهي محفوظة في ال live. عاودي ال live تاعي، عاودوا ال live تاعي. وهذا ال live راح نهزو نحطو على حسابي كما قلت لكم في التيك توك، راح يتحفظ كفيديو في الحساب التيك توك، راح يتحفظ كفيديو، راح يتحفظ كفيديو، راح يتحفظ كفيديو، وراح نكتبها كتابيا. فهمتوني؟ في حسابي في التيك توك راح نكتبها كتابيا باذن الله تعالى، ومع الوقت نديرها فيديو كتابي. الله غالب ما عنديش الوقت، فقط مع انشغالي في المحل ومع الطلبيات، والله هذا هو السبب اللي خلاني ما نقدرش نكتبها، سامحوني. ولكن نحاول باذن الله نكتبها ونديرها لكم فيديو ونحطها على قناتي في اليوتيوب وعلى التيك توك. راكم تفهموا فيها، راكم تشوفوا فيها. قولوا لي دوكا الاراء نتاعكم، نقراو الاراء نتاعكم وقولوا لي كما راكم تشوفوا فيها. شوفوا الماء ها هي ساهله على الكيف، ها هي تريدة الموس تاعنا، ها هي تهبل تهبل خفيفة على الكيف. ها هي هذه اليابسة، ما نخلطوش اليابسة مع الخضراء تخلطت لنا، فهمتوا؟ هذه هي تريدة الموس. ان شاء الله تكون مفهومه الوصفة مليح مليح مليح، ان شاء الله تجربوها. وباذن الله غدوه الخميس راح تكون طبق رئيسي في المحل، وراح نعتلكم التفوير تاعها. شتي غدوه نعتلكم كيفاه تفوروها وكيفاه تجمروها. اليوم نعتلكم كيفاه الوصفة وكيفاه قطعتوها وكيفاه درناها. غدوه باذن الله راح نعتلكم كيفاه نفوروها وكيفاه نجمروها وكيفاه ناكلوها. يا خي يا خي وكيفاه ناكلوها، فهمتوا؟ اهي ربي يحفظكم. دركا انا نقرا شوية تعليقات باش يطلع لي ال moral شوية، هكذا نقرا شوية تعليقاتكم باش يطلع لي ال moral هكا، ونلتقي غدوه في التفوار وفي التجمار وفي ماكلتها. متفاهمين؟ ام الامين ان شاء الله يا ربي تكون صدقه عليك، ان شاء الله يا ربي، يا والله راح نديرها كما قلت لكم صدقه جارية باذن الله تعالى. ما شاء الله عليك، ربي يحفظك. شكرا مالك تريد الله الله، ربي يحفظكم ان شاء الله. شكرا شكرا. بربي ان شاء الله وين ما نمشي نقول كثر خير ام امجد الزينة، ربي يحفظك ام الامير. شكرا. خيال ما شاء الله، ربي يقدرك ويحفظك. شكرا حبيبتي، ربي يحفظك. ام امجد راهي في العالمية. ام محمد ربي يحفظك. شكرا ام محمد. ام اولادي جات روعه سر سمي ام شلون هي تشتكي طولي. طيبيها في الطاجين كما انا درتها من قبل. سر هو طيب. لا لا لا، شوفي الطاجين، لا لا الطاجين راح يبسها لك، ما ديريهاش في الطاجين، ديريها بالطريقة هذه. كي ديريها بالطاجين راح تجي الحبة تيجي خشينه، ما تجيش رقيقه بزاف كيما هكذا. شوفوا معايا، ما تجيش محلحه، تجي كيما هكا. هذه بالديول تيجي هكا، شوفي خفيفة. حتى كي تشوفي الورقة تاعك، شوفي هنا، ها حتى الورقة تاعنا كما راكم تشوفوا، الورق تاعنا يجي خفيف خلاص، خفيفة. ها هذه هي تريده الطاجين. شوفي لازمها تيجي كيما هكا. ها شوفوا معايا، لازمها تيجي كيما هكا، ها خفيفة خلاص، خفيفة خلاص، خفيفة خلاص، خفيفة خلاص. هذيك باش مثلا صباح هاي تجي خفيفة خلاص كما راكم تشوفوا. نزيد نقرا شوية تعليقاتكم. كاينه للبيع اختي ام امجد، اكيد ان شاء الله راح نخدمها كما قلت لكم. اللي يحب يخدمها وحده، انا يا والله درتها. اللي ما يقدرش يوصل لي، اللي ما يقدرش يوصل لام امجد ويشري من عند ام امجد، الولايات الغرب والولايات الجنوب اللي ما يقدروليش، هذوك يجيوني واد السوف، تلمسان، النعامه، البيض، غليزان، وهران، الاماكن البعيدة اللي ما يقدروش يوصلوا لام امجد، راني درتها لكم الوصفة. ان شاء الله تنجحكم وتاكلوها، وادعيوا لي برك، ادعيوا لي برك في ظهر الغيب، ادعيوا لي دعوه خير برك. هذا ما نقصد، قصدي تشيحيها. نعم تقدري تشيحيها اختي العزيزة، ها هي يابسة، ها هي كي تشوفي فيها هنا ها هي يابسة، تشيحيها عادي جدا، راكي تشيحيها عادي جدا، فهمتي؟ حلويات ام امير ربي يتقبلها ان شاء الله يا رب، ان شاء الله يا رب ان شاء الله. احلام ما لحقتش على الفيديو. لا لا، الفيديو راح يبقى في الفيسبوك وراح يبقى كذلك في التيك توك. شكرا. معليش، غدوه كما قلت لكم، غدوه باذن الله، غدوه باذن الله راح تكون كما قلت لكم، نعت لكم كيفاه تفوروها. راني متحمسة نجربها، سخفت سخفي صح والله عندك الحق، تسخف تسخف تسخف. شوفوا، خلاتها عندي وحده قالت لي انا نديرها بالزبده وحدها هكاك ناكلها. لا معليش، والله غتصلح تصلح باي جلوتينا باذن الله نجربها. مشكورة ام امجد، ان شاء الله صدقه جارية عليك يا رب يا رب ان شاء الله. جربوها جربوها، صدقوني صدقوني، هي تدي اليد وتدي الوقت بكل صراحه، مش سهله، ما كاينش حاجة سهلة في ال sans gluten بكل صراحه، ولكن تستاهل تستاهل كي تاكليها وتحطيها هكاك وجه تستاهل هكا. ان شاء الله تكون الطريقة مفهومه هكا. وغدوه باذن الله الخميس راح هذه بعدا راح نفوروها مع بعضنا بربي ان شاء الله، نفوروها مع بعضنا، نجمروها مع بعضنا وناكلها وحدي وناكلها وحدي هكذا، متفاهمين؟ خلاص، نخليكم درك على خير ونلتقي غدوه ان شاء الله في تفوارها في تجمرها. ابقوا على خير، سلام.